من كسب حب الأخوة عاش أحلى الأزمان، ومن كسب أحبة مثلكم نسي كل الأحزان. اللهم اجعلنا مع الأحبة في جنتك، وارزقنا يا ربنا محبتك. اللهم لنا أحباب بالبسمة نحبهم، وبالود نذكرهم، وبالشوق نراسلهم، وبظهر الغيب ندعو لهم، وفي القلب والروح نحتفظ بهم. فيا رب احفظهم، واجعلني وإياهم في جنة الخلد نلتقي. أسعد الله صباحكم ويومكم سعيد.